شاء الله يا شباب. بسم الله الرحمن الرحيم. اولا نشكركم دائما اقول ابدا على الدعم ديالكم لا مشروط لا منتهي، الحمد لله. اما بالنسبة للاختصار، لانه كنا في امس الحاجة ديالنا الفارق كنمثل المدينة، ملي كنخرجوا كنمثلوا طنجه في مدن اخرى ما كتمثلش اتحاد طنجه. دائما كيكونوا لاعبين مع طنجه، جات طنجه، شنو عملتوا مع طنجه. كذلك بالنسبة لنا كنلعبوا مع مدن، كنمشيو نمثلوا المدينة ديالنا، كنتمناو نكونوا يعني على حسن الظن ديال الجميع. الحمد لله على الانتصار، مع العلم بان كان شوية يعني ماشي سهل. راه الفريق زعما ماشي فريق منظم، عنده عناصر يعني مستوى، وعامل ديال الريح اللي عاملنا في الشوط الاول، كنظن في الشوط الثاني تعاملنا معاه. بالنسبة يعني ملي كنقولوا ربحنا ثلاثة نقاط، ولكن يعني ما جاش الخير كامل بحال اللي كنقولوا، لان الطرد ديال زيد في اخر اللحظات يعني العناصر الاساسية اللي هزه معنا الناحية ديال المشروع. ولكن كره قدم هي هذه، جاهز دائما البديل، كاين البديل جاهز الحمد لله. كنتمنى اي واحد ياخذ فرصة يقوم بالدور ديالو على احسن ما. والوداد طنجه في التاريخ الصحيح لحد الساعة، كنتمنى. سي سعيد، واش دابا نقولوا ان وداد طنجه غيلعب على الصعود هذه السنة؟ باش نقول لك الصعود يعني واخيلا سابق للاوان، يمكن حنا كنقولوا يعني في الطور اولا نبقاو في الكوكبه بحال اللي كان كيعمل عويطه شحال هذه، كيبقى الرابع الخامس، من بعد هو التكتيك ديالو فين يمكن يوصل، واش الاولي واش الثاني. الحمد لله يعني يمكن كنعانيو شوية من الناحية المادية، باقي ما عندناش الدعم ديال الجهات يعني المعنية، لا جهة ولا. كنتمنى الناس هذو مثلا يشوفوا الفريق ديالنا، فريق يمثل نسبه كبيرة، فريق ديال الشباب ديال مدينة طنجه. العنصر المحلي يعطينا واحد الاهمية في المشروع كبيرة. نتمنى النية ديال الجهة ولا ديال المجلس البلدي يعاونوا في هذا الجانب، كنا في امس الحاجة في الظروف من ناحية التركيبة البشرية، واش يعني فريق شباب وداد طنجه يعني عنده يعني عناصر كافيه على اساس ان مثلا اللي كيغيب؟ الحمد لله، وهذا الشيء يعني يتبين دراسة سبع المقابلات اللي لعبنا، يعني الحمد لله كل ما دخل يعني ما كيتاثرش الفريق، ما كيتاثرش باي غياب. ولكن هادشي ما يمنعش ان دائما الفريق الا ظهر شي لاعب ممكن يعطي الاضافة المرجوة بحال جميع الفرق الوطنية، يعني لا مانع في ذلك ان شاء الله. سي سعيد، شكرا.